ودي توالين لو انا كي غزول دحماين في اللون ازول ادوسان سقول زديق نمامان اثيكلت نظن اخلاق نغالد سينفقين الحرمه انفقين الحرمه ماس اكلي منوش يون انفقين ادن ملال يكان ذكيوث نتسجيلت صدراد ذي لا بيبينيير نامر في القيس اسقواس اياكيانا ذينا نسير ود جارسن اكلي منوش نتا دام دياز إلا سليمان شابين إلا محمد قصاري إلا حما أكن إلا ذا ماكن دحماني بلاد وإذا حك أدران فرصة تاكونيت أكن أدا سنسيوضا أكن مالان أزول دحماين في اللون أزول إواقي دي سوالنا أكن ثورة ما نروح كان سريد غير واكلين هذاك أياكلين أنصو فيسيك أسلمينك إثيكلت سيسناث غير ذاك غير بربر تلفزيون مفكاك كان نبدو سريد واقيلا ذاين تورا نكيديك النقطة النومية نملال نميوسان دي تيكلت نيتا مزوروث يعني كاين إلا شي طوحو كوكرو إلا شوط أما كذا ديني غد لحيا ونميوسان رانا طاس سكواسنا راسان ملال شحال نتيكال ثنيض ما إلا صحنت مليح شفواتينو واقيلا مالي يعني لو وندا يشضغ الصغثيد نكورجي دايك ليا أي ضرا ثمديس تبذيلت عكاد النيض تيكلت نيادان ثنيض تبذيلت غف مثال 15 إسقواسن وقاد إيقنو من توالين بربر تيفي والن تسجيلت النيا أي ضرا وقاد يتسوالن وقاد يتسنن يكيسن داك تشينيا ذا شوث نراينسن سقواسمي إدو فرار سقواسمي كي دفانض دي ثيلي زرنا أي كليا ولادنك الله يسلمك ديني الله يسلمك وهذا فرصة ثاني تسلم عليك في اللسن كذا غدي ولا نسني لو كذا ظهرت تيرني وقدنا كان يوث الحاجة السن ماشي ذاك كلو قلال دا صغالي قلال ما إلا نلقاك شي طوح نعود نفهم على مليح دا صغالي غير غانا خاطر سيتي طون بلان سبتمبر دونك دا صغال سي غير ذاكي سيدت ملال غدا طاس كمدانن عطاسي فنانن سي فردان ثيديني سي فردان سلاعينيد سقسانيد فين يعني نثيرا ما تلونا ما تمدياست وفي يعني عجباس الحال ياك يمسفليدن فايني في فغي غتكملها بريد هذا السنية نخدم التجمعات نار دكا دقسيدون أسكنا نناياس أيغر ولدن تواراكي أمديا زكانا أكل منوش أثيدنا وي كان وحدس النار أنسقر ذا تمثال جارانا ذي سين كان وقيلا نج ولاد ويضل تسمع سيسنا راه ادفك راينسن سيان ذا فلان استقسي تدو ذيك ماس استقسي تافا ويض ذا شو يعني مني غاك دا اياكلي ايا درا يسهل ابنادم اكن ذي يخدم ثمدياست ذا حفاظ يحفظ نا تغوسا اذا سيتون فكن وكان ما يروح ذا السقسي ذي تزوره فلاك يسهل في اللي كتخدم التمدياس نو ذاين اذا كي تنفكن لكن قانص فرنسي سيتي ان دون دو ديو ذا شو نرايك ذا ماكين غفي ياض تمدياس ودقرارا سيتي ان دون دو ديو العقليه ولكن ذا شو كان فهم دياس تمزواروت دروس ما يكسفيطيج ما الا يغميز غفي ياض المعناس اين السن الاق في ديف قنيوياض هذه لا واش راه يسلم نغي لا واش يسير سفايدين غاشي الغرس فياكي راه دينير ما كيقال الستروميت سي طون فورجون كون دوفيان فورجرون ثمدياس ما الا فرض دهنيك تفكيض القيمه تفض تقوليك الزمرض تستخدمها تحواج طاس لا فولونتي تحواج طاس الوقت ما فرض دهنيك حاشا خدامه راه خدمه ثمدياس تكليلا أمثيش كي راه تزرعض النعمة ما تزرع تسخدم ذاك لكن إلا قاك يدفك الغلة ما تجيت وسعيد راك دياس عافاهم كيتلام دياس إذا شو كانت لا ماكين يوث نتاليث ولد ثمدياس تاكين ولد تنفكرا من ولا ورتوقثنا راه ما نوغال شويط غير ذفير غير سكواسن يزرين ورتوقثنا راه كي كان إمديازن نغاها توفر يتفرن ذيك سكواسنا كي نقورا اما ذكوينيانا نشنا اما ذكوينيانا ثم ديازت وين ديكرن هذا كينين كذا مدياز
وين ديكرن هذا كيني كذا شناي ذا شوث نرايك اياك لي نك رايو أكيد دينيغ سنزواروث اون اكسبلوات كين ديزيام دو نو فاكولتي مونتال مذان لو كان كراي لنا ذا كوليس ادي فاغ ذا كيلسيس يزمر الحال ماشي كنا لا تواليض اطاس الحوايج يكزرن ذا كول ويزميرات نتي دي سالي يلس ولم كاين فهم دياس دي غادا النور سي بور سيغتان سي ان موين ديفازيون نكيشبان سي ان موين دو ريلاكس سي ان ريفوج بور موا في مشكين اريني في المعنى خاقه نغ تسوالي الفطر نغ تسوالي الحوايج ولا خنتالا تصلحوا يد مديازت وماذا ذي مثلا كذا النوا وين كان كيني كذا مدياز وإذا ولاش بيرسون دون سو موند نو بو ريفورمي سا بروبر ناتور كل يوم يكيني ذلك كيذنك نفعني الكل يوم على خاطر ثولا لا طاسيم ديازن غيش ناين ادريني قارناسن تغنين نامبورت كوا نكوش قرارات تغنين نامبورت كوا في المعنى بوال اشوغار خاطر الوقتاكي اطاس امدياز نصح نغي نزور نصح يقراني ما نسن الطرف يمثلني وين كذاكي مولا مكاين لا قندير وين كذاكي لو كان بلا نثنيه ولاش الغنى ولاش الشطح ولاش تنصار ولاش كتوالي ذنوفا الشطح ذنوفا الغنى ذنوفا تنصار صافي مديازن سي دي ساج سي دي جون كي ريفليشيس كي سون تا لومبر كي سون ترونكيل دونك ولا عندنا لا نزميره راه نقدر نستخدم قلت قاعات لا معنى il faut de tout pour faire un monde يتيلي هكا الوقت كتشيني هكا تخدمو تمديست يتيلي الوقت نقول يتيلي الوقت عندما امذان يزمر كان ادي يسودس يونس فرو نقصين يعني ادي يخدم ستيفت نكيني يشبان حمله الخدمه ثم دياس مريتنا غير ذواس بس واحد يتصنق يمثلنا هذا كادون نقنا مير بالك ذيم ديازن ناضينا زورون يتغيمان تسهرن يمكن ندفن فندم دياز حاشا اون سانسبير دون دي مومون دو ترانكيليتي اي دون دي مومون دو روتري فوالا مشي نخدم كيني العقليه وثقيلين وصغيره كل يوم كتشيني هكا تخدم كي خدمه هات نزمر هذاك نسميه ام دياز كيض دياز كيض نيغد بالتنا واس ديال الو كيني جالس كي فارولاس ديال كتشيني اسمي فارول سنلت دونك ذا دياز باكول اياك لي نكمل هكا ثاني تخدم ذاك ثم دياس وقسمي الساعه ذاك سكواس ديال العمرك 15 سكواسان ولا مثلا تشافض وصغيره ما تم دياسي كي الشافن نغذاين نظن اي طرا ثقالد يسفري كينيك اثني السفغ ذاك يوكني نوالي ناس نغرن ما الا وسكيل الصداره ذي التسفيف ذا سيدي كايلا ثورا تهقطني ذاك سيدي روك يعني ذي اللسان يوكنا نغرن هاد السفغ ناس نتجر كان يمانيك غاسو لما ذا استقسي مول ذي جرب بس كيدفا في كاكتي ديال كان تيكلتني عدان تزويره الشيف تقولي لا تقول لك العقل يقلع ماشي الشيف وقرو سكيل صغطاس تحتافين قسنا راساكين الى هافي العمري 15 سنه نيك تسالو دون الميتي باس هاد السفره في تحتافين ذا نكيت فهم دياز من دياز تزمراتي تسكن راساكين ماشي تسين راه فهم دي تحتافين دي تيران فين تيران توالين كان ديك تيران وهكاك دياكي 4 كتابين 3 استقبايليث تيس 4 سترويث وديك 6 ماشي حاشا تم دياس لا لي ديكتون لا لي بروغرام ينزال ونتعطي لها ان شاء الله فهمتي داسو هاد فون درا مانكش مدغا انوالي غاسو لما داوذا غدرسا تيكلت نظن تيكلت في سنه ميلا نبغى كا انسلك ثورا يوان الا كلا وسفرون اذا غدا هكا تيدغرض هذا السلن لا لي سفرا ماشي ديون ولم كاين بيسك قرا السوجاد بربر تيفي انفرس تاكونيت هي غريبنا كلمه لان سنهدو يونس فرو لا غصفان شحال هي غادا 20 سنه فلاس والساكين في دينير تيكل تمزولو 30 دينير تيكل تمزولو 30 دينير كان سريد
لا كاميرا. وكيف في الغرفة زيكني نشفاد تمطوط مرايلي ورقازيس يتغرب يجات وحدس نغي جاز يون قرور ناصين يجاحو ديو على لا زيك تص نسلا تصيك تجاحين صلحون المقامات تصغيرين زيتو تمطوط تصغير سيطاق تتعقيض تساوالي وغريب تسالم دياس يسيني تقرص تخيلك هيا فروخ وزرزور ما تزقرض البحور حكوياس في اللي ما يدي حس أتفرض يتشاف يساقور زمان هو الغرور ما يعاود ذي الصفة ينس اشتاق سقميس الهضور يناس ما يتزور وكذغ الموت في حقص نتسيدي صح الذمور ورثرويغ ونخزور ولا يثرقيث ذي قص أهيا البختيو أهيا البختيو ولاش زهار ذي زواجيو نتساسي دي واجب السيني أيا فروخ دي في نغرين اسمي ديك في غرين اني غاس كي ترجي الدروس بيغ دلو في السيرين ذي الوشو تيرني ولا سيدا نغافوس تبقوا لا غيقولي ثرين توالي اختي سيرين عايشه غدا غريب ذا محبوس وين سيغن ولا سيفرين ذو ذمي سيد المرين فاللي غايت حزق قوس ايا الراويو ايا الراويو ولا شارم ذي المورثيو المعنى ظهرهم يثيبين الغربة فين يفيك جاح ثني يمي مقار يثدو يهدر جيغتين ورعافي لول يبوضي وكنا في غار ما ناس غاس نظهر ثقاث الغرفوات ضول يزواجي سويس ما نحضر هادشي بغدا مغار ويس الميديو غالول وريت راجوت غف منار خاص عاش ذي صفار ثمورثي وذكي تقول اي ذرار اي سمحيه اي قذار اي قذار اويث الخفاري وسثرار ذي غنسات سيدي واجب فاستنين فجيري يدي ظفريض يتراجوك ذي العيد أذير ساقندور تجديط ميك تروح الدور ثيرفيد ذي السكيد أقرغاس لذاك تشيط ما في اللي غيك يورز القيد نغيك يظل وفريد ميكيني دما ثرويط نك خاص ذا المحنوات زيد أنا غنور نفذيد ورزوجا غرس مثلثيط أيا خاميو أيا خاميو شدها غا بحال تمورثيو ماشي ذولي ويثني جان سيو ضاس نياك السلام مراي فراجا تسكورث تين ضاس نقلي ذا خدام عاشا ذي لمان خاص نكون رويغ ذي القوث شدها ثنا ويثني زران لو كان ذي المنام هذا سني بدغا في تبورث ثمورثيو إوين تيوفان قالت ناس وسان ماشي مبلار جن تفسوث أي مسوفار أي مسوفار غرسقنا غزيف ومراعر ما تفغميك ذي قربين مريد يستقسين تروس المطي يشرو اسمي قلول ذكي ذي تزيرين نتساغي ذي ثرين كشي ذاكور نكتيه لاوا صراج وقتي بورا ربي ما تشرق في الليل ناقصين الطيوانة تسوى الزنزاغ الفطاو فمين مي مقارة دي سميكتين تفضل تسيد ويثورو يسيني غادي نخميس ني مشطوح غادي تعاقير ما كنتعاقير ناك ديال العواشر على خاطر تشدهن تقندر تجديط شدهنا داغ الحلاوات نفنا داغ الحلاوات هذه تعاقير ايا قورينا مربوح ايا قورينا مربوح يناسي فادي روح هذه تعاود هكا هذه تزال هذه تعاقير كزنيق هذاك هي فور ايا كي ما نكش مكان ظهر وسنت لك الغرباء وصغار ذي ثالثه كي لا سوره وكيث النض ذاكني ذا السفروني تخدمض أزال 20 سكواسنية كان سورة غسل الغربة لا استيدت الغربة لا ذا شو كان ألالن بدلن ماشي غمزيك بنادم ممذانا كما يروح هذا يخدم غف فخاميس غف الدريا ينس يتسوار يوكني غادياس إمي ألال نوسيوض لي مويان دو ترونسبور زيكني قليليت ماشي كان خصن قليليت يوار بنادم يوكن يطفى تمثيل فيك طيارة سي فرنسا غردا دياواض شحال ثورة زمر تروح الصباح ثمديت التيلي داكيا ما كان ياكلي أسفلو ياكي يدبض في الغربة أي درع لوقتك يجين لا أدي هو أمكانيس لاقليين كذا تكتيني ذا الوقتيس نغيا عدة الوقتيس أسفلو ورثي تعدى على الوقت ما كنزرا راه نغال نسمحتي غير فينا ني قديما لا بغا حبس اللشنا لا بغا ولا شي شويه سكلاس نثورا لا مكاين ذوي ذي مين سمح سي ساطاس دونك ولا اديني ولا شي من الحاجه نزيح ذي كل تمثال اما ذي الفنيان اما ذي الشنا اما ذي كلش
سيدات كذا في تيدبر دي السواعثني كذي العقلي حلفان مليح الغربة. حلفان الغربة ذا قالنا كيبوي الغربة رقيوان هكا تقاوي ذاك يقيمنا الطاس ديال الغربة خاطر سينا الغربة الا انا قاد تصغلاض الغربة اذا زالت نطمع ميك توالين انت تمثال ذا النظام تمعيش ذا النظام تقنن توالن نسن غفلن مي ثورة ماشي لا كان يسول دي تسوارا غادي على دياوي لا كاين الفات دفضرض الغربه دفضرض الغيبه لا سيباراسيون دو لا فامي ولا بد مازال قاعد يجرح لنا ثوريك حسن الغربه صافي ساعه مكانيسه مثلا ما زي دغا لي توجور داكتواليتي نمسليد غفي كان السقسي كان ارغورك اسفلو ذا شوث سي كوا ان بوام اسفلو كاين اللي غاس الحساب مليح ولا كاين تسمح زمر غادي الصروميت كان زمر كيدواجب غا فوس فرو سي زمرا هاد النطقه ذا شوث تفكر وذميس ذا شوث نيك قرغاس ان بوام افون تو c'est une musique de mots qui vient à la fois de l'esprit et du cœur. بنادم يتسمى يتحسس. C'est une harmonie de rythme et de rime. فوالا إغسان بنادم ياكل لي زورغان بنادم ما يلو الحنانة لا ميم هارموني بنادم ولي يتسافى مانيس. اسفرو سي بو سي بو سي كيلكو شوز دو تري بو سي بو كو نو سويون ان بوام لا معنى يلها يوين انا تيتحسس يوين انا تيقارن ماشي وين تيخدمن يلها بوكو بليس يوين تيتحسسن وين تيقارن وين تيخدم دوكا شو هكا كان وين تيتحلفوا يالا ماشي لا حلفوا تيتحلفوا يالا باسكو خدميت بارفوا ما كيقارن l'essentiel dans la vie ce n'est pas d'être heureux mais c'est de contribuer au bonheur des autres المعناس ماشي دايني عدال في اللي كان يفعل خمضاس فرو توالي غير مثلا مكتعيشين توالي لي فامي مكتعيشين دونك الا كتخمم الحاجه راه يحازن مدني الكل يوم وما كاين كيتحاسن كاش تيكوال تزمرض ترجض اذا كان تقولي ما تضرب الدينيض شو كيوغن ولاش في المعنى ورا كيسلكين يوم راه في الدينيض يفتي في خير الدينيض يغني مثلا تحسوا لي سنو هنا ولي شتيني انا تقول هاد نغالا لما يستقسين غفين يعني ثم ديازت الغورك اشحال دا سكواسا كي تخدم يسفرا ما فكاك كان نستقسي ذا شوثني يعني يستنتال للتامة نغ لي سوجي يتحمل نغ يستخدم ضطاس دي ثمدياز سينيك نغ ديك السفرانينيك لي سوجي يتسالوا اطاس ديال سينو فين يعنن ثيروكزا فين يعنن لا بيرسوناليتي الباقي نظن الجياث يوجد كل حاجه الوقتيس هذا اللي تامينو سي فري كو لانا قاعد يتسالون بوكو بلوس ثايري مين كفاك ولا ثايري ديال الساعه العمر الساعه لاجي الى خسروا لا ردو على ماذا استقسيني زمان معليش ثايري ياكي ياكلي هذه السلفه وشو كاو ثايري والساعه العمر اكيد قارن فلا اكيد واجبه كاين زريض كي في لي فيلم فرنساويين سوالياك مرايا اليوم ماشي ذا المثلي نحن مالك على الدنيا مع علاقه في الدنيا خاطر يساوى اكو ذا السوجي كينا ما تروح هذا الدنيا الحاجه كتولى زرير مقصودي ذا شو تبغيض اكثي الدنيا افتايريا هي الدنيا ما تسارو يسقرا افتايريا وقيلا ثقار تقول لا غير واخا ما غير تقول غير زرير هذا شاد الدنيا ثايريا ستيفنز مي ما كاين الدنيا زيك الدنيا من تصوالف دي فيلم فرنساويين مرايين لا بوليس اطفال البعيد ان اكوزي سنين سوسم وركي تقارب نغمولا شيء لا دينير اذ يغال في العيش ايوا سعيد الضروات تصمد واستفض انا افوكا فهمتي نغمولا شيء لا دينير اذ يغال في العيش الوغ الشيني وشوك غير تغرد راه كاينو الوغ القرغاله عرفتي نشوف خدمه كان ديال الوقت وين تفهم ذي تيرا تفهم ذي كتابين سكل صافي كتابين افغرن كتابين ديالي راكي
Pour ma part, j'ai déjà fait ma vie et fondé mon foyer par un amour propre et solide. Un amour âgé de plus de 12 765 jours. فياقي هذا سيناقي سفرة يترفيق تندوني فيول. يفرح ولي وميك ميساعة أرني غدي الشيعة ميدو فرار الصقر الخلاف. تسقيض يذم الساعة ذي الديق ذي لساع يذم يبني مثل وقاف. انك يذم كاين مسنفع ونتم يخدع سكرالا نك ذي الحياة. ولاش ويك ميشفانا الزين ورك ميتكتيل وذريم ولا وفكاكا وراغ ميك نزريغ يذم الراويم تسكول في الثغالثين بحال تجمع زكواغ يسعدا يذم السنين ذا الجذور يسين سكرا بوين يدملالا. إذا شو كان أكن هذا الدغالة هذا خمس شطوح وقال كواي كان ثالث الحاجة الشبح عند الحاجة زديقن. Tout est triste dans l'amour. Ouais. Mais triste est tout ce que vous voudrez, c'est la meilleure chose qui existe. هكذا النوفايض ماشي la nourriture de l'âme, ce n'est pas le pain. Ce n'est pas le pain, c'est l'amour. Voilà. Voilà, en un seul mot, Voilà. غمار سقراعك. أنا كذا زي قنارة وقال يديت قنا وإذا كلا ديت والي وإذا كلا ديت والي نات قنارة. هاتمسلاي غايم دير. أيوة. يتزياور كل بوكو بليس. أنا دغا من قيمة كان تمسلير دغا في العمر. مشي عديني إيوارا وكان نستخدم إيوارا وكان نستخدم أول أمدياز. شكون أول أمدياز؟ ساكن التكتين وكان أيكلي ودي تنفكر يعني هذه تنخدم وين ديكرن هذا سنفكا ولكن كتشيني ذا مدياز. الحاجة غي وارن. شو كان معليش نستخدمها كان يمكن تستخدمها قالت شي وين. يعني تستخدمها كي قالت شي وين. سمثا ثورة إمدياز نكيا هنغيش الناين المزيان جديدا خدمنا طاس يسفرنسن غشنا نسن ادنو غالا ماذا والني خدمنا طاس غف ثايري وذاك وصغارا كتشيني مسك سنيت يتكيض وذاك نتسوت وين تقديمين لي فيو اكيد يتحمل مثلا تخدم وإذا كنت سوت وين تخدمين خدمن غف يمان نسن لا بيرسوناليتي خدمن دغ ماكين غف السرثيث لا بوليتيك خدمن دغ ماكين في محيا في الميزيرية في الخصاص أي درام سورة يكتشيني أمكي تخدمض أكامي المزينة غاسو لما ثريض يدغى في السقسير نخدم غاف الميزيرية غاف ديمانيت غاف يمان غاف لا بيرسوناليتي نيك نغا لاني مثلا فيك ولا ما نسمسلاي اكيني ميطوا ما بلاص يليك ذاك مكاني استيدت زمرض تيدير ذاك مكانيس ميلان ويا ذاك ينو الزمير راه تيدير ذاك مكاني نكيشفان بعد ذي 8 دياس تيلي ذاك مكان كل يوان تمزواروت الوقت هاكي اللي روين مقرون نيغ تيدي هكا سيلني عندان dans les yeux d'un vieillard on voit de la lumière mais dans les yeux d'un jeune homme on voit du feu كاين في إيري غداني ومليح ما كاين يقارن لما صراصا في مغارن وإلا قارنت سو أسينا ذا بركان ولا مكاين ذا ما نزدين مليح يدي تغالي يسقس ولاش أما نزدين أمي قاد يدي تغالي سوكسينا بركان سي دو لو ديستيني دونك وين مقرن نزمران نلمذ أطاس الحوايج أروين مزيان نزمران في الطاقة حاشا ثايرية يمكن كيدني je ne veux pas me rattacher au passé sinon je vais oublier de vivre le présent. لا بوليتيك إيوين فعنا في مسافة ديالنا لو كان كل يوم محسوب هذه شغل فيوث الحاجة خاصو لما نزور يشنوه في لاس نتير كل لأن كاين نزمردنا فنزور يتسارون غيشنو حاشا غف ثايرية خاطر تيزينس نزمردنا في وايض لا بلوبار دي طون يصراني حاشا في لا بوليتيك مي كل يوم
يسعى تزمر في نس هذا كويني شنو هذا كويني تسالو وما من مقول من لا بوليتيك ذاين مون زميرة كيش العقلية ورس زميرة على خاطر سمحت توجور سواد المثل ستروميث en 39-45 après la guerre deuxième guerre mondiale اسمي استقسان البير اينشتاين الناس qu'est-ce que pour vous la politique Inès, la politique est plus difficile que la physique. Je peux changer la composition du plutonium de la bombe atomique sans craindre son explosion au mal. Mais ce que je crains, c'est l'explosion du cœur humain au mal. Donc, il faut عارف لا غنسقل في la politique. إذا شد نوال توجور الوال الهان سيك ولاش هم ثايري ذي دونيس. لكن يبغوا يلي الحزن ديك يلي الخلاف ديك سمي ولاش هم ثايري. إلا ذا ماكين وريغ فنتك مي كثورة زمرة حاشا في لا بيرسوناليتي زمرة غداوي يسفرا الباقي غتاخذ ياك ذي كتابين غتاخذك ذي لاروكياكي يتسوجادا إيه مثلا ذاك نسلا ويا غدا كان في لا بيرسوناليتي ولا الشاعر هو محديد أول مسكين ديف تسرق دي صغيمان تعاشر دور تسعيد نصيب ثو غرض طبيب سواك شمدني تسمنن مي كيسن يونا من الجيب اكيد يسنو الفلعيب هذاك يسلو اذا من اقول غيك مجغا تمورث كريد في كدارنوث وين يكسب كل خير ولا سيفيد وحشين موث يسفساف ذي القوث يقرر اللي غدا خير هذيك فالين من كل شي فوت يقرش توات سوث والحصي غنويا خير كي فرصه لا نويا ما كنسين ربي ميديف كان امان الثانية كي يقران ثمورث جوجك سي الخير دي سرقايم غير مان دي طرحيني غماني وفي مانيس كل طير ما تسوراف دل الوسان ينشبال كل خام ورصعيد ولا بخير رقمنا غمدن السسم ولا غتشقي السكسن من زرا زمان تسمين اشحال يرفاني فالسن خدمت في اللسن وجيني دوك نديسين إثني فلان ورس حسن أديوض والسن ولا ندرقز ديبين وياك يولي ذوفن تزياك كثوفن كش مازالك ذا ذايسيا تضو ذا لذوي فوذن يرزانا ساهم ونقان بلي منسيم لو كان دي تساعدو ذم كي نخدم نندم في اللغم يسود والتفسير كبيني نخلط نندم أيولي فدن وركك الصالين الحباب مسكوذ مازالي فدن انساسين الدم فلاس ما يلون لنا ثاب سكراب وين تيشدن ولي اللي مدن ذوي ذوك ذن مخارف التكنياك مدني نس زديك نغ يومس ولاش تيزت ذكوذن البعض مي ذاك تيسكرس نغيش على كتيمس دي الحناك كيسوذن لو كان ربا ذا غيفرس ادي يقيم وحدس ولاش ولا تيهدن ولا الشيطان ممذان يظن نغ يودان نغ يوغاد سيمكا يسنياك يري فردان ذوي ذاك الهانا نقالو صازكا خاص ما يلا عزيز ندم يلهاو نقانا دا ثلاثو شركة ذليغ سمجري ويحفا ذا يمين رفا يفكا اسقمي الحشيش اسمي اللي ذباب الحرفة غوري المعرفة وغير غتي حرشة مشيش ما تسورا ربي يعفا والجن ستوفا نشالو زريعة بحريش أيولي 80 ثمورث ذي الوقت نتفسوث كش دي الغربان محبوس لنقان ونسوموث نتعيش ملحوث نستغرم خاص نسوس مي قاعد سوق سرنوث ذي جي قدر الموت ستعدي تمضون تحوس الدنيا ذي رخام ذيك استفاف الطلام كل يوم نمشي تتوليهم وغرس الحلال ذا الحرام الخسارة ذا الوقام ذا الجهل اللي تيل اليوم ويض يتعيش السلام أين ويا ضروان مي قضعف والجيني حليم يعطيك الصحة أياك اللي غافي سفري كان فلان نوال كان غير حديثنا غير الوقتنا سورة وغير المدن ماشي غير مزيك سمع سيسني سفرا قارن دا ما كاين يدليسن في كتابي ستيدت ذا شو ذي ثالثة كي كاين لا ذي الوقت كي كاين لا روحني مثلا يعني وكي كان العقليين والتكتينو روح نأمكني جان القرايه والقرنا راه ميدليسان يمي كلشي تسون في كاسن تسلن كان يشنا
كل شيء توالينت ادغا دي تيليفزيوات إمي غطاس إديكش من غار ثمولتنا أم ثمولا لابد أن ندو ذا الوقت هيا دراكتيني السفغض أد السفغض إذا لسناكي أندلن إسفلاينيك يغافين يانا تيزلاتين لي شونسون تخدمض نو تخدمض راه زمرن أد تواشنون إسفلاياكينيك نو تواشنون راه تزورا وجبا أكيد سيدنا أنا أكيد إلا واش تسالو أين يقلقن يلشنا التفمية كذي فيرا كي يشبه العقلية و سلوي كي يكري لي دو فوا فاين في كربن يعني نشنا فكر ديجا نغساو تزوارا يفنان نوني غانا تعاونا سكومبوزير لي شونسون على خاطر كاع يسفرا يقلقني شنا و الفرصة ثاني تدير واحد 8 ينازورن يدي يساولن يا كان ولا ذي الشعبية جو بروفيت لوكازيون دايرة تسلم في الناس لونيس كاديو كي لان ماتر دو شعبي يقفز ذي الشعبي كاين يلاق يبيض سا بلاص يدي يساولن باش اسالو لشنا الشعبية دونك ذي ثيرينو غتفض كلش توت لا فاريتي دو العرب ما لا كان فاس تيليزري زمرا كان هاد مسلايا الدنيا كان على حساب العمر ولكن يدي سفرا وما ما الا وي بغانا ذي ما الا وي بغانا ذي شنو لا لي سفرا لشنا ذي ثيراي كينو ذي ثابينا كينو اسمانا تفقط نخدم في اللاسنت نغاد نمسلاي في اللاسنت يا با بروبليم هذا ما نقيم كان كحل شاكين شنا استقسي كان كا يمد مسلي ضاف شنا لابد تحسيصو السلطي شناين على انوي كان ما زمر غاد فكر يوان نغسين نغ كرا وزرارا يشناين يتحمل يعني هذا سنتسلل ستيدت لشنا تيف خير وين يسمح سيس نطاس ولا ويتمسلاي نطاس وين يسمح سيس نطاس جينيرالمون سي ودقر سي لي جون ساج مي ولا مكاين هذه لمذا طاس كيش ناين يحمل غطاس امنزو سليمان عازم في رحم ربي ورديلو وردي سلاله على حسب العقليه الغرس الطس ينلمذ ذي مزيان سكواس ملي غدا مزيان تحسيس راسي سليمان عازم زمرا كيني هذه العمر 10 سنين كنت تحسيس راسي سليمان عازم فين يعني يا كل سوجي يونيفرسالمون وما نقدر نديرو لوردي سلاله ماشي حاشا ذي تاكينا غادي مزيان خاطر لو كان نسيوض كان ترادوي كوين يغنى هذه يسوهم ميمي نزورن للجلس إذا شو تيكوان نفكر القيمة التصويرية إلا ويض في المعنى يتمانجلاث ولا دوين ولا خسارة dans نزورة مقران dans le domaine du romantisme et c'est l'immortel dans les romances et confidences c'est l'immortel le poète إلا ما تبلو الناس في الناس يعرفوا ربي نتسدى avec sa langue de bois, ses chansons engagées, il n'y a pas un deuxième au monde. Hachanetsa, il dit Msdayen, la politique, à Foudavou, en direct, il Schneines. Asmidin Trantsa, Fourethna, que c'est Firurido. يونو لي زميله دي مسلايه دينا ما كندينا ما تقول الناس في رحمه ربي بعدنا انه يعني وكي يعني ضراي وكي ضراي ونعمي يا سيدي ضراي وكي ديت مسلايه ماشي سوا لا كي تمسلايه لا وكي ضراي تكتينك هي اللي وين شو تخدم بيان سور السيد ما لا نقيم كان نكواك واذا كان يدنيض يدبضر ستيدت ذي مذانن إدي بوينا طاس ذا شو كان لندا ما كان وياض بغا يديني كل يوم دومانينس اما ذي الشنا
أما حدي لا شونسون اونجاجي، أما ذي ثايري، اما فين يصغر نفس متي أفتمتي لن ولا ذوياض. لا وين مازال تكفي غير كمليه تكفي غير ناس شوف زواره دي سليمان عزم تروحوا وين سي لونيك محسوب. جو سوي ان تران دو فير ان كلاسمون ماشي اللي يتفرضين على الخدام، ماشي الراي وكان انا يعدين ولا مكاين شو كان سليمان عزم ونزمير عندنا في المثاليس. سليمان عزم يشنات نتياكو وكذا كي نظن شاكان سون دومين وتشنينا لا يركل الا هذا وين يكشنا شويط وين طاس في المعنى. حسن عباسي والعقليه وين كاينين اين يكشنا نتا لي سوجي يشنا نتا قليل وفنان هني شنان ولا بغا يشنا شي طوح ما تشاطس يغنى الا طاك فاريناس كوين يعني لا ميوزيك يونيفرسال. اما ذي الشطح اما ذي الموسيقى جا على غادي نتا يخدم طاس يعجب الجناس طاس. درنو لي زابرانيس c'est le premier chanteur qui غنى لنا بوب ميوزيك et qui ont véhiculé في مزيرت نغ تقبايليت الجناس مرة سي الموسيقى في غربيت في غنا كيت نوثني ساعنا مكان نسنس الحرمان سن إلا فرحتي مازيغني مولا فين يعني لا بوليتيك سي ان بوليتولوج ولاش دير تمثالتيس الكوياكيا لأن الزراير كلها أفايكون زمير أنا نخدم أون رياليتي لا كلاسمون أنويجي في نوايا ذا شو كان ما سي اون بو سيرني كيف الناكي دوغالا توجور سليمان عزم وحدث وكاكا ذاك نظن نزمر أنا نخدم معاه في الكلاسمون مي سليمان عزم اللي يقيم توجور ذا من زوم يشنا لا لي جون كي يتغني ثولا فيغ نشيت افيك تو نو ريسبي بلا نوثني خاص تضصى خاص الشضحة وخاص الغنى. نوني غيخدم ذي مغريوين نوني غيخدم اللي فات نوني نتوالي زهونا دونك اي سونت انديسبونسابل ودونيت كي تخدم كل يوم ندير وين السن سي شرح دونيت سيدات بلا ما نتو غادي نبذر سوازن سن اما الشيخ الحسناوي في السياف ربي اما يزير اما فلان يعني ستيدت ولات نيطاد ماشي ذي ثيدت ماشي ديون اثيد نبذر اطاس وكان كل يوم الرئيس كل يوم يعني امك يعني يكسرس يشنينا كي المند بوينك توالي نتا المند بوين يكحمل بوينك حمل نتا اندا ذا ماكين يكتفي مانيس يتزوال اندا يكتفي مانيس يتزوال لا في فاكي دوالفا كاع غير كل ذا كاع حمله يتزوالو ثاني كاينين كتيني ستيما ديك ما نقيم كان نكمل أقلا نبوي داك كرا غاف الشنا غاف الشناين غاف تزوري دقسا كيفيد المسلاي ثولا غورك يونس تقسي أقلا غلا نتدو لان الحكانا كشوات ألا ما نتدو غير تاكارا نتسجيلت غورك ذا شوت ثوزرت لا في ثوزرت في كوال نغا هاتا درد سوسفلو ماشي كي درا قبل سوال تنزوالو ثوزرت كل وام مشيتي توالي لو كان نزكي غنفاريز نلقانا نسقسي غير مزانا كل يوم مشيتي توالي اون ادمير لو موند اترافير سو كون ام في كل قرغاس دونيت امث مشاهد في كل قرغاس دونيت سي كوم une salade. Il est composé de beaucoup de choses amères. Et ensuite, تصفض ساعة الفنة. الذي أما كان يسينا زمان ميس نابليون اسميسنا كيسك لا ميم كاستيون كي سميك تاضيد اسمي ديالو الفافاس il avait salué avec son un coup de canon على خاطر ميس لامبيرور دو لونان يدونيتي ستوغال تمغرا اسمي كسور ديالك ركناني il était tuberculeux agonisant dans son lit سقسات الناس هذا شويه دونيت qu'est-ce que pour vous la vie Inès entre mon berceau et ma tombe, il y a un grand zéro. Alors, celui à qui la vie a été une fête,
il vous répond en vous disant qu'entre son berceau et sa tombe, il y a un grand zéro. Donc, ما لا تسمح تايض تفضل مزونا كندوداش من تسات الساعة القيمة دونيت et ça vaut la peine, la vie vaut la peine d'être vécue. الناس ذا غلونيس كوايكيا الدنيا تلفير نسم الرزاق ضا مزون ديليلي هكا هذا وليسي في الدراسي سم هكا كده النويون هو اللي فاش تاكي توجور قرنك أندث لا تيزط في الدنيا توجور أمشي خلاص أمشي شو قلنا كودكس أندث لا تيزط لا تزد ترزي أندث لا الملح يقلاو مساس أندث لا الهنا يقلا شوال أندث لا تزدي يقلا وموس أندث لا ثفات يقلا طلام أندث لا الحياة أيث لا الموت تكين الدنيا تاكين الدنيا خلط في كلش أمذان ما قلت هذا دير بعيد زاف مقبرطس ولا شحال يجينا فينا كومبيان دو سيكل اون اريير هذا فض ذا شو ذا القيمة الدنيا هاد سميتي باللي كي لا تعيش ذا دونيتي شو كان لو كان ولاش الموت ذا ما كاين الدنيا ترزاق أكن تبغو تيلي زيدت على كل حال ما يتصاوض الوقت يتصاوض دواس عندها الدنيا تودرت سومثا تودرت خاطر ماشي الدنيا تودرت ما إلا كنسمي شي طوح الدنيا سي لو موند تودرت سي لا في تودرت بومدان يتصاوض الوقت يتصاوض الترليث عندها ستيرزيك عندها لان يمدانا السوثورا لكن هذا سنت توكس تودرت لكن هذا مثلا السوثورا الموت يعني ماشي نقلب غاسقسيت ولا شتيني كاين زي النظام تجورها في الدنيا ذا شو بوسان يسعن القيمة ذي الدنيا القيمة يك ثمقرات نصح ذي الدنيا تسان نتمزى والسنة يتسطف للبال بنادم كاين الغوري والسنة نتمزي وانا في عايش هلا سنة كاين وأربعين الغوري كاين وستين الغوري وثمانين كاين وسان يعني غاس ذي الدور تاكو يحملها ذا الاثنين وسي كي كراه ذا الجمعة ماشي نحمل كان نحمل زيك نحمل ديمونش مي كاديني لان وسان ساعة القيمة فايت كي نزمرن البال في الدنيا لا نسين وسان ذا ستلاليث ذا وسن الموت لا نيسونس اي لا مور سي لي دو جور كي كونت ميم ربي سبحانه ويقال في قرا البال ياك دواس لا ميكنون ستورا نص عندها بنادم يملي ذا النفس على كل حال قلنا فين انا هذه الدريينس توذر فينا توجور توذر كان يتيلي ذا ما كاين تيلي ذا وسنا اياكلي عندها بنادم هذا سيمث وين عزيز مليح فلاس ذا سدا ما كاين يتواجرادن مليح ذوك لاغيس ماشي حاشا ما الا يموت انسان وين درنا ذا ستلاليث وسن الموت سمالا ديال الملان ثوخا فرحناك فرحان وضع عرضنا فرحان ولا جيراننا فرحان يسن الاحباب فرحان يسن اسمي لي غير مثل مثال ديال كيف روحنا الحزن نيداس هكا وي دونيس القيمه بوياكي une joie partagée قالنا c'est une double joie mais une peine partagée c'est une demi peine هكا تصيف خير تحضر ذيون تصافر ذي الحزن ولا ذي الفرح ذي الحزن يقع سي باسكو سي اون دومي بان هذا مثله هكا هي ما نبض كان هاتي زمان الحاله ديالي ذا استقسينا توتسرا ثان كاروس ارغوري نغنتا كارا ما الا فكاك كان استقسي نقيم كان دي ثمدياس ذا شو تسفرو ان كارو يتخدم غاس ولا ما وليتي لا هذا نكارو هذه لين وياض غير زدات وزا من متخدم ما الا شحال كي تخدم اسفرو ينك اكو ثوري انكارو تحبصل دقيقه ياكي دقيقه ياكي عطاك خاطر بزاف الدلون ايوا ان شاء الله طوك يلا فيا ان شاء الله الى يوم نهار اللي الصباح كان يتخدم ذي البيرو الاقي شمغ البيرو اللي والغي وفو سفرو خدم عندها سفرو لانه ماشي ذا سفرو كان خدم عندها سفرو لك ان بروفيرب لك ديوني ينزي ديوني ينزي يا فربي
حمل ليكم الدنوال كل ويد يتناول وذ الكذب ويض تيذت البعض يتنادى في شوال ذو لي سمق شوال يتقل دوت نقلت ويض مسكين يتغوال أخرف ناس الحوال أن دات شاركت يا ربي غرك السوال تكسي ضغام المال ذو كسوم النغلان ثت افكا غيد لهنا في كوال ما إلا نوكلال يالو كدقيقة ساعات. يعطيك الصحة. لو كان دقيقة يتساعد. لو كان دقيقة ساعات صعدي ما يفكي هذا النوكلال بركات. ماذا نزيم خلاص سوين تبغيض نولد القوث ثرنوض ثنوعض تشويث الفناس إيمانا ديالش غير ثربوث يميلني كوك سالفنا إيمانا راه تحصو ضد هكيض أينيك يوان ذيك السمان ذي تبغيض يسالد نولد القوث نوع تشويث مي ما درس ديال ثربوث ثعرضني الكاونا ثعرضنا ثوخان انا ديفان ما يسالف لنا خطي هكا يعطيك الصحة أياكلي أول أنت كالا غورك أياكلي أنسالي تسجيلتك ذيك راه في غرير خاطر ما كندير l'essentiel dans la vie ce n'est pas d'être heureux mais c'est de contribuer au bonheur des autres إنكو فن يشبان ذعيونا ينظرن ذوك سكلس الجنانسن في الجملة عاون يليون يبغاني دي سيول عقلي وجدها غاك نفعونا وتسليما ياك فقادني إلا ندي فكرتني عدني إلا في نوفاني غادي نخدم إلا بيبينيير بالرخيص نعمر بالرخيص فرصة ثواني دايرة تسلمها في الناس سميت لي سي محق الصاري حسيان النصر قال لنا سواء النير ماشيني ناس كي غير تكلف لنا يوغال هذا يجي لازم راه يدير غير واسعيه ان شاء الله راني بس نوغال سوين النظام سو جديد سن ميرسينك ايكلي يعطيك الصحه خطرات مقوله غزافي سينوراوي والله يبارك إلا قدر نكيت فني تشكرا غير هني قلنا نساقي غير ماشينين مي أدم إلا كذمي بالقدر سنمرس ثم قرنت أيكلي الدنيا وين يخرب وين يقمنا كان الميون دلوانا كان سنمرس ثم قرنت السلمينيوم أكن سيد قرا يلتي كلت تكنيا نكش من أرغر وين استيزط دويني لهان أكن نج استيزط دويني جرزن والتوارا ولا نكيني السنمرة سنمرس ثم قرنت كدار يلان غير تمسيك انت كان إلا كان زداتي أدم إلا غير تمسيك أنت تسنث وإذ إقيم أكا اللوانك جاكون ذي لنا التلويث أتسجلت النظام